هنا في تركيا استطاعت الحمد لله رب العالمين إدارة الهجرة أن تطور نظام جديد. البطاقات التي منحت للإخوة السوريين الذين لا يحملون وثائق والتي تبدأ بالرقم التسلسلي ب 98 كان لهم إشكالية أنهم لا يستطيعوا أن يستفيدوا من الخدمات التي تقدم إلى اللاجئين السوريين غير بالمدينة التي سجلوا فيها بهذه البطاقة. هذه البطاقة أصبحت الآن من يوم أمس أصبحت هذه البطاقة كالبطاقة التي تبدأ برقم 99. يستطيع أن يستفيد المواطن السوري الذي يحمل هذه البطاقة من كل الخدمات التي تقدم للمواطنين السوريين في قضية الصحة وفي قضية التعليم وفي قضية دوائر الدولة. عمم هذا القرار على كل مؤسسات الدولة. مؤسسات الدولة الآن بالنظام الإلكتروني يستطيعوا أن يدخلوا الرقم الذي يبدأ ب 98 ويستطيعوا أن يسجلوا كل الخدمات ويقدموا كل الخدمات التي تقدم إلى المواطن السوري التي تقدم من قبل الحكومة التركية إلى اللاجئين السوريين، منها تسجيل السيارات السورية ومنها الخدمات الصحية والتعليم وقضايا كثيرة جدا. طبعا هذا قرار حقيقة قرار مهم تشكر عليه الحكومة التركية، وأن كان جاء متأخر قليلا بسبب معاناة بعض الإخوة السوريين الذين يحملون هذه البطاقة، ولكن أصبح الآن بإمكانهم ممارسة كل نشاطاتهم والاستفادة من كل الخدمات التي تقدمها الحكومة التركية إلى المواطنين السوريين.